السلام عليكم الدراري. هاد الفيديو غيكون مختلف على كاع الفيديوهات اللي حطيت لكم، حيت في هاد الفيديو غنجربوا لعبة GTA San Andreas، اللعبة اللي قديمة بزاف والجرافيك ديالها على قد الحال، ولكن واخا هكاك زوينة. باش ما نطولش عليكم في المقدمة، نتلاقاو مور ال intro. ها هما مدخليننا، كما كتشوفوا الدخلة ديالها زوينة بزاف. ها هي القصة، اللي بغى يتفرج فيها يتفرج واللي ما بغاش يسكيبها بحالي، انا راه عارف القصة. اول حاجة كيحطونا في هاد البلاصة، كنهزو هاد البيكالا وكيعطيونا نختارو كيفاش نروضوها، زعما نتحكمو فيها. دابا خاصنا شي طوموبيل، نمشيو نقلبو على شي واحد عنده طوموبيل ونشفروها له. ها هو واحد عنده طوموبيل زوينة، اجي نديوها. ها انا طلعت فيها، نمشيو نسركلو شوية في المدينة. دابا خصنا نهربو من مولاها قبل ما يجي يردها. واو، الطوموبيلات اصاحبي كيعطلونا. من بعد ما هربنا دابا خصنا نمشيو ندابزو. في هاد الفيديو خصني نجرب اي حاجة في اللعبة ضروري، باش نتوما الا عجبتكم اللعبة تشارجوها تكونوا عارفين كي دايرة. من بعد ما متنا خصنا نعاودو ندابزو حتى نربحو. خاصكم تعرفوا باني راه مدابز معاها على الطوموبيلتها، حيت اللقطة ما تصوراتش ليا فاش كنت باغي نسرقها وهي جات باغا تدابز معايا. وفي الاخير قديت نربحها. دابا من بعد ما مشات ليا ديك الطوموبيل خصني ندبر لها طوموبيل وحده اخرى. راني خديت الطوموبيل، هي عاوتاني جات عندي ديك ختنا قبيلة بغات دير ليا الطوموبيل. انا ما قديتش نصور لكم اللقطة كاملة وانا كندابز معاها لحقاش جات طويلة، المهم في الاخير قديت نربح. كانت هذه التجربة ديال اليوم، ومن بعد نحاولوا نختموها. اليوم جربتها الصراحة عجباتني. احنا وصلنا la fin de la vidéo. كالعادة الا عجبكم الفيديو ديروا اشتراك، like وتعليق زوين، وتهلاو.